السلام عليكم. في هذا الدرس غادي نتعرفوا على التورناج. في الاول غنشوفوا تعريف ديال التورناج. التورناج c'est un procédé d'ensemble d'opérations usinage qui permet d'obtenir de surface de révolution. شنو هو التعريف ديالو بالعربيه؟ هو مجموعه من العمليات النحت تستخدم في ازاله ماده إما خارجية أو داخلية. جميع العمليات ندوزو دابا اش كتعني surface de révolution. Il consiste d'un axe de révolution et une ligne génératrice. يعني عندها واحد لاكس ديالها. معنا نشوفو دابا أمثلة عليها. كيف ما شفتو دابا اكس دو ريفوليسيون هو اللي مرسوم باللون الازرق. ديما اكس دو ريفوليسيون كنديروه بخط متقطع، خط كبير وخط صغير. كاين في الاول كار جينيراتريس اللي هي هادي، من بعد كاين سيرفاس كونيك اللي هي هادي، وكاين سيرفاس سيلندريك. كاين ثلاثه الانواع هما هادو. دابا غنشوفو غنمرو للتعريف اللي من بعدها. نشوفو تور باراليل، التعريف ديالها غنشرحوها هي بالعربيه. دابا نشوفو التعريف ديال تور باراليل باختصار. تور باراليل سي ان ماشين اوتي كونسي بور ترافاي يونيتي او بوشيت سيري. يعني بالعربيه هي واحد الماكينه او واحد الماشين اوتي كنستعملوها من اجل العمل وحداتي وبوشي سيري. من بعد دابا نشوفو كونستيتياسيون ديال تور باراليل، يعني المكونات ديالها مناش كتكون. كيف كتشوفوا هذه هي المكونات ديال التور باراليل. هذا هو الرسم ديالها كيف كتشوفوا. الرقم 1 ياس ان كاين كل رقم شنو كيعني. كاين في الاول رقم 1 اللي هي البياس، كاين 2 بورت اوتي يعني فين كنحطو الاوتي، كاين 2 بريم اللي هي لوتي، 3 الموندرا، 4 لابروش، 5 بوبي فيكس يعني ما كتحركش، 6 كاين بان اللي هي هذه رقم 6 البان، كاين 7 بوبي فيكس، كاين 7 البوبي موبيل اللي هي هذه، كاين الرقم 8 توريل اللي كتكون فوق من بورت اوتي، كاين رقم 9 شاريو ترانسفيرسال اللي كيمشي سولفون اكس، كيتحرك كيمشي لهاد الاتجاه وكيجي لهنايا. شاريو ترانسفيرسال اللي هو 10 يعني كيمشي سولفون زد، كيمشي هكا وكيرجع. كاين الرقم 11 تريونديل، كاين 12 بان شاريوتاج، الرقم 12 اللي كيتحرك هي اللي كيتحرك فيها الشاريو ترانسفيرسال اللي كيمشي وكيجي. كاين الرقم 13 اللي هي هادي بواد دو فيتاس، هي اللي كنريكلو فيها الفيتاس بشحال غادي دور لينا الموندرا. كاين الرقم 14 بواد دافونس بشحال غادي يتحرك لينا. كاين الرقم 15 اللي هو الموتور الكتريك. كاين الرقم 16 كونتاكتور، وكاين رقم 17 ليمور هما اللي كنزايرو باش كيزايرو البياسه. كاين 4 مول 3 مول، حنا في اللي كنقراو فيها في السونتر كتكون 3 مول، كتزايرو 3. كاين الرقم 18 اللي هو كيكون فيه بوبي موبيل، الرقم 19 اللي هو كيكون في الراس ديالها بوينتو تورنو اللي كيكون كيدور ملي كتسير بياسه اللي كان عندك بياسه طويله. يمكن لك توقف الفيديو وتاخذ هاد المعلومات كاملين تسجلهم عندك.
من بعد دابا غندوزو الكاركتيرستيك ديال لوتي. الان غنشوفو لي تيب دو ميطو اللي كتكون منهم لوتي. كاين عندك دو تيب، اول تيب بلاكيت اون كاربير، وكاين تيب تاني اوتي اون اسي رابيد سيبيريور باختصار ARS. كيفاش يمكن لك تميز ما بين اوتي دو بلاكيت كاربير والاوتي اسي رابيد؟ في الاوتي دو بلاكيت كتصيب في الراس ديال الاوتي واحد بلاكيت يمكن لك تبدلها. في التيب الثاني ديال اسي رابيد مكتصيبش بلاكيت، يعني كتصيب اوتي عادي. يعني كيف هاد الشكل اللي غادي تشوف الان قدامك، هذا اون بلاكيت كتصيب واحد بلاكيطه كيف ما هادي في الراس ديال لوتي. بالنسبه للسي رابيد ما كتصيبش هذيك البلاكيط. هنا في الديسان كيف كنا تلقى الديسان باش تفرز بيناتهم. دابا غنشوفو غنكتبو دابا لي زوتي والاوبيراسيون اللي كنخدمو بيهم. ودابا غنشوفو لي زوتي كاين عندنا 8 في التورناج هما اللي كنخدمو بهم. اولا عندنا اوتي دريسي دونغل. اش كيدير الاوبيراسيون؟ عندنا تيب ديال الاوبيراسيون، يعني كنديرو بيه تريساج وشاريوطاج كومباني، يعني كنخدمو بيه في التريساج وفي الشاريوطاج. عندنا تيب تاني اوتي شاريوطي كودي، كيدير لنا الشاريوطاج سيلندريك كونيك، كيخدم لنا الشاريوطاج ويخدم لنا الكونيك، كنخدمو بيه الدريساج الشونفريناج. يعني هو الاوتي اللي كنخدمو بيه حنا في سونتر، اللي كيخدمو بيه حنا الاوبيراسيون كامل ما كنبدلوه ما والو، اللي هو اوتي شاريوطي اكودي. عندنا اوتي دروا الشاريوطي كنخدمو بيه الشاريوطاج والسيلندريك ايكونيك، كيخدم لنا الشاريوطاج السيلندريك وكنصاوب بيه حتى الكونيسيتي يعني الكونيك. تيب كوطو كدير لنا تا هو بحال لي زوتي الاخرين، الشاريوطاج السيلندريك ايكونيك، كيخدم لنا تا الشاريوطاج ادريسي كيخدم لنا دريساج والشاريوطاج والكونيك بداكا وحده. يعني الاوبراسيون ديال اوتي كوطو بحال اوتي شاريوطي كودي. اوتي ديال السياج هو اللي كنخدمو بيه الغينيغاج، اللي كندير بيه الغينيغ. اوتي كندير بيه ترونساج دو بياس، يعني بحال اوتي اسيني. اوتي اليزي كنديرو بيه الاليزاج انتيريور، يعني الاوبيراسيون كنديرو بيه اللي هي كتجي من بعد البيرساج يعني الاليزاج. يعني كنخدمو بيه السيلندريك وكنخدمو بيه حتى كونيك انتيريور، يعني كونيسيتي من الداخل. اوتي اليزي ادريسي كيدير الاليزاج دريساج، يعني دريساج انتيريور. يمكن لك توقف الفيديو وسجل هادشي عندك دابا باش ندوزو دابا نشوفو لي زوتي كيفاش كيكون الشكل ديالها. دابا ندوزو مونتاج اي ريغلاج دو لوتي. مونتاج او ريغلاج دو لوتي سون اوتي نورماليزي كور بريزماتيك كاري اوريكون ريونغيلير افيك ان بارتي اكتيف. يعني الاوتي ملي كيتكون عندنا هاد بارتي اكتيف اللي هي اللي كتاكل الماتيغ من لابياس والكورب، يعني على هاد الشكل. دابا غندوزو اوبيراسيون دو تورناج، العمليه اللي كتكون في التورناج. يعني نشرحو هاد الاوتي اي ريغلاج. هي واحد الاوتي موحد في كلشي اي دولة عندهم نفس الاوتي، يعني من نورماليزي موحد عالميا. يعني فيها ديكور بريزماتيك
ولا ريونتيغولير، يعني كتكون بحال سيلندريك، يعني بهاد الشكل بحال الموقع فيها واخا دوكا كتكون بحال الموقع ديال لوتي. يعني مكيكونش كامل سيلندريك كامل. دابا ندوزو لوبيراسيون دو مونتاج، عملية ديال المونتاج، موفمون دافونس، كيفاش تفرز بيناتهم. من بعد غنشوفو الاوبيراسيون انتورناج. كاينين جوج، كاين ام سي و الام ا. ام سي موفمون دو كور c'est une rotation inférieure de la pièce. يعني شنو هنا كتحرك المومو اللي كتحرك، يعني ام سي يعني اللي كتحرك في التورناج اللي هي البياس ام سي. ام ا موفمون دافونس c'est un mouvement de translation relative inférieure de l'outil، يعني الأوتي هو اللي كيتحرك. باش تبقى عاقل عليهم ديما ام سي والام ا على حساب واش التورناج ولا فريزاج. عندك التورناج شنو هي اللي كدور، هي ام سي اللي كدير الموفمون ديال الحركه. عندنا اللي كدير الموفمون ديال الحركه اللي هي لا بياس، يعني روتاسيون دو بياس. ام ا ترانسلاسيون، يعني ترانسلاسيون كيتحرك الوجه هو اللي كيتحرك. يمكن لك توقفهم وتسجلهم عندك. دابا ملي شفنا موفمون دو كوب موفمون دافونس، دابا نشوفو الاوبيراسيون اللي كاينين اكستيريور واللي كاين انتيريور. اكستيريور شاريوطاج، يعني ها الموفمون دو كوب كيف كتكون، موفمون دافونس كيف كتكون، يعني الاوتي فين كيتحرك. في الدريساج كاين ام سي موفمون دو كوب موفمون دافونس، يعني الاوتي كيدخل هكا باش كدير الدريساج. كاين كونيك الشكل ديالها، كاين الغينيغاج يعني الغينيغ، وهادو كاينين اوبيراسيون اكستيريور يعني خارجيه. دابا كاين اوبيراسيون انتيريور، كاين دو تيب اكستيريور اي انتيريور. كاين موفمون دو كوب موفمون دافونس يعني بيرساج، وكاين اليزاج. ديما بيرساج كديرها قبل من الاليزاج. ام سي كيف كتكون والام ا كيف كتكون. من بعد دابا نشوفو لي سيرفاس كيف يكونوا هاد لي سيرفاس. كيف كتشوف هنا كاين لي سيرفاس بلون و لي سيرفاس سيلندريك، يعني لي بلون كتكون على شكل خط والسيلندريك كتكون دائريه. هنايا كاين لي سيرفاس ترونكونيك و سيرفاس كونيك. سيرفاس كونيك كيكون عندها ديامتر كبير اللي هو هذا، وكاين ديامتر صغير. سيرفاس ترونكونيك ما كيكونش عندها ديامتر صغير، يعني كيكون بحال صفر. كتفرز بيناتهم. دابا كاين ندوزو لسيرفاس نوع اخر، كاين سيرفاس كورب يعني كتكون فيها بحال شكل دائري. والسيرفاس هيليكويدر يعني السيرفاس اللي فيها الفيلطاج، كيكون هذا هو الرمز ديالها. دابا ندوزو للسيرفاس اللي كيكونوا اكستيريور. كيف ما كتشوف بحال هنايا رقم واحد يعني عندنا غورج. الرقم جوج اللي هو هذا يعني كونيسيتي. الرقم 3 فيلطاج، الرمز ديالو ولا كتلقاو مكتوبه فيلطاج ولا هيليكويدار. الرقم 4 ايفيدمون، هذه كامله كتسمى ايفيدمون. الرقم 5 سياج. الرقم 6 ايبولمون هي الزاويه 90 اللي كتكون على الزاويه 90 هي اللي كتسمى ايبولمون. الرقم 7 شانفغ. الرقم 8 الغاية، يعني هادي هنايا، يعني هاد الدائرة كتكون هنايا بشحال الزاوية بشحال دايرة. الرقم 9 كونجي.
والرقم 10 المولتاج. دابا نقولك توقف الفيديو وتسجل هادشي عندك. دابا ندوزو لي سيرفاس لي انتيريور. كيف كتشوفوا هذه هي لي سيرفاس انتيريور، كاينين 7. الرقم 1 عندنا هو الرقم 1، والرقم 1 هنايا كيكون انتيريور. الرقم 2 شومبراج. كاين الرقم 3 اليزاج، هو هذا وهذا جوج كتسمو اليزاج. كاين الرابع غينير انتيريور. كاين الرقم 5 الفيلتاج، فيلتاج انتيريور بين بيرساج. الرقم 6 والرقم 7 كاين سونطراج، يعني لا كتسونطراي قبل من بيرساج. هنا كملنا الفيديو ديالنا.